قال يعني محجبة بذمتك وبدينك، ده شكل واحدة يتقال عليها مؤدبة. بذمتك وبدينك ده شكل واحدة يتقال عليها محجبة. لهو انت فاكرة الحجاب حتة قماشة تحمي شعرك من التراب، وباقي الجسم عادي فريل الشباب، ده اللبس حاجة بقت محتاجة بوليس أداب. حتى الحجاب ليها على شعرك لما انت ناوية تمشي وتهزي في، حتى الحجاب ليها على راسك لما باين كل حاجة حتى ال، ماشية ليه تتشخلعي وتتدلعي وبقلة أدبك فرحانة، ماشية ليه تتقرقعي وتتقصعي زي البنات الفسدانة، ماشية ليه تتشدقي وتطرقعي في بقك باللبانة، لابسة ليه على الموضة في زون ولكرة وبراموضة ونيلة سودة على دماغي، ده لو انتي تبقي بنتي وجلالة الله لكنتي اتهزقتي واتشتمتي وترقعلك سداغي. بس ارجع واقولك العيب مش عليك على اللي معرفش يربيكي، اللي سابك وخلاكي لابسه بكيفك وهواكي ورصاصه تدب في عينيكي. واذا كنت بقى متجوزه من غير عصبيه ونرفزه، العيب على توتو اللي انيكي. لهو انت فاكره الحجاب حته قماشه تحمي شعرك من التراب، وباقي الجسم عادي في ريل الشباب، ده اللبس حاجه بقت محتاجه بوليس اداب. بذمتك وبدينك ده شكل واحده يتقال عليها مؤدبه. بذمتك وبدينك ده شكل واحدة يتقال عليها محجبة. قال يعني محجبة.